وبشر المؤمنين. دا وګوره دا आवाज له داسې جګه داسې. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين. دي بأن لهم كي لا عندنا شيء بالقرار ده. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين. ويجي كنا ويجي أبو ولا شيء كنا اسمه بس وعي. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين